هالو لويتا، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اكلنا الكحك، سقنا البسكويت، خلصنا الاجازه، يلا بينا نرجع تاني في قناتنا دويتش ميت مروه. والدرس اللي هنرجع بيه النهارده هو هيركونفت والفون اوت. ازاي نسال ونتكلم عن المنشأ، جينا منين واتولدنا فين، وازاي نسال عن محل الاقامه. يلا بينا لوس جيتس. وزي ما اتفقنا عشان نسأل على أي حاجة في طريقتين، يا إما نسأل بطريقة فورمال يعني رسمية، وهنا هنستخدم ضمير زي اللي هو حضرتك أو حضرتك، فهنقول مثلا أحمد، فراو مروة، محمد، وبنستخدم الاسم الأخير وهكذا. يا إما نسأل بالطريقة الانفورمال يعني الغير رسمية، ما بين الصحاب، ما بين ناس عارفهم وهكذا، وبنستخدم فيها ضمير دو، فبنقول على طول أحمد أو مروة. طيب في الطريقة الرسمية formelle Fragen، عشان نسأل على المحل الإقامة أو المحل اللي احنا اتولدنا فيه الهيركونفت، بنقول woher kommen Sie؟ woher kommen Sie يعني انت جيت منين، حضرتك جيت منين. طيب عشان نقول انت ساكن فين بنقول wo wohnen Sie؟ wo wohnen Sie يعني أين تسكن أو أين تعيش. طيب لو عايزين نسأل بطريقة غير رسمية ما فيهاش تكلف وحضرتك هنقول woher kommst du؟ woher kommst du يعني انت اتولدت منين او ايه البلد بتاعتك او كده. طيب لو عايز اسأل هو عايش فين von Ort هقول wo wohnst du؟ wo wohnst du انت عايش فين. طيب بجاوب ازاي على السؤالين؟ لو اتسألت السؤال بتاع الهيركونفت او المنشأ اللي هو اسمه woher kommst du او woher kommen Sie، هقول ich komme aus Ägypten. ich komme aus bla bla bla. يعني ايه؟ ich يعني انا، komme يعني انا جيت من، aus هي من. لما بنسأل على الهيركونفت او البلد اللي احنا اتولدنا فيها بنستخدم aus وبعد كده بنقول البلد. طيب لما نقول احنا عايشين فين هنسأل السؤال بتاع wo wohnen Sie، فهرد واقول ich wohne in مثلا in 6 أكتوبر، ich wohne in 6 أكتوبر، ich wohne in التجمع، ich wohne in Giza und so weiter. فبنستخدم ich يعني أنا، wohne يعني يعيش، وبستخدم هنا مع مكان الإقامة أو الفون أوت حرف الجر in وبقول المكان. طيب يلا نعمل مراجعة بتركيز. عايزة أسأل بالفراجة بتاعت الفورميلا فراجة على الهيركونفت المنشأ والفون أوت محل الإقامة، فهقول woher kommen Sie؟ woher kommen Sie؟ هنرد نقول ich komme aus Ägypten، ich komme aus Ägypten. طيب هسأل عن الفون أوت فهقول wo wohnen Sie؟ wo wohnen Sie؟ فهجاوب ich wohne in 6 أكتوبر، ich wohne in 6 أكتوبر. طيب هنسأل بالinformelle Fragen وهنرد برضو على طول، فهقول woher kommst du؟ woher kommst du؟ Die Antwort ist الإجابة هي ich komme aus Deutschland، ich komme aus Deutschland. كان هيبقى أسهل علينا وكان زماننا بنتكلم ألماني، بس يلا الحمد لله. طيب عايزة أقول أنت عايش فين الفون أوت هقول wo wohnst du؟ wo wohnst du؟ وهنرد نقول ich wohne in Berlin، ich wohne in Berlin. وبكده نكون خلصنا الفيديو بتاعنا، وعشان نتأكد انكم متابعيننا وكله تمام هستنى منكم في الكومنتار تكتبوا لنا woher kommst du؟ woher kommst du؟ انت جيت منين؟ wo wohnst du؟ wo wohnst du؟ انت عايش منين؟ وطبعا انا استخدمت دو الانفورمال فراجن عشان احنا خلاص بقينا Freunde، بقينا اصحاب. وبس كده، bis zum nächsten Mal.